خواتاتي سلام الله عليكم. قدم لكم هاد الشقة هادي سفلية 79 متر. هذا هو الصالون. هذه 79 متر، طابق سفلي. هنا كاينه كوزينه، كاين صالة مونجي هنا، هنا كاين الحمام. عندنا الغرفة الرئيسية، هنا كاينه الغرفة ديال الوليدات كتخرج لاكور. لاكور اللي فيه 2 على 4، كرياج ديالو مكيبانش ليكم ولكن كاين الكرياج. كاينه هنا هاد السفلية 79، وكاينه وحده 67 متر باب ديالها بوحدها سفلية، كاينه وحده اخرى فيها 55 حتى هي الباب ديالها مستقل. هذه الباب ديالها من الموبل. غدا ان شاء الله نصور لكم هذيك السفليات، باب مستقل في نفس المبنى، كتكون من طابق سفلي، طابق اول وثاني، يعني ار بليس 2. هاد الشقة هادي زوينة بزاف، فينيسيون جد رائع. هادي 79 متر، الثمن ديالها 50 مليون. اللي بغا يتواصل معنا مرحبا، تواصل بسيد رحال ايمو، قناة الرسمية تابعة للشركة العقارية لسيد رحال. ندعوكم لزيارتنا، مشاهدة الشقق والموقع. أثمنة جد مناسبة، مساحات مختلفة لكل الفئات. مبغاش حاجة تواصل معنا في أي وقت. ما تنساوش تابوناو في القناة، خليو لنا جيم كومونتير مشجع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.